La
إلا الله
محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حافظ يا ناصر يا معز يا وكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم طهر قلبي عن الشك والرياء والزين اللساني بالذكر والثناء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وبك المستغاث وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم ربي اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا من جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وبيننا وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم ربنا توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم ربنا
ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا اللهم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال يا الله جل جلاله نقول مغفور وغفران الدنيا والآخرة خير وخير ودين وسائر يا الله نقول لهم مغفور وغفران الدنيا والآخرة خير وخير ودين وسائر يا الله نقول مغفور وغفران الدنيا والآخرة خير وخير ودين وسائر يا الله نقول مغفور وغفران الدنيا والآخرة تمام مخلوق بشر وفساد أقبل أمانك مخلوق بساتين يا الله نقول مغفور وغفران الدنيا والآخرة تمام مخلوق بشر وفساد أقبل أمانك مخلوق بساتين يا الله نقول مغفور وغفران الدنيا والآخرة تمام مخلوق بشر وفسادنا أقبل أمانك مخلوق بساتين يا الله نقول لك الدنيا كين حياة وزيزة جناتين يا الله فنقول بانين الدنيا والآخرة تبديلات ولا فيه يا الله نقول لك آخرة كين يا الله نقول لك آخرة كين خير رزاق خير دار المبارك هذا أنت كردوس راكين يا الله نكون كامل اتفاق وكامل اتحاد وكامل محبة بسكين
يا الله ثم طوله كامل اتفاق وكامل اتحاد ومن محبة الصدق يا الله ثم طوله كامل اتفاق وكامل اتحاد ومن محبة الصدق يا الله جله ومن كل فتنطول يلي فردوس راجي ومن كل فتنطول يلي فردوس راجي يا الله من كل فتنطول يلي فردوس راجي يا الله من كل جهنم نقناراتي يا الله من كل جهنم نقناراتي يا الله من كل جهنم نقناراتي يا الله من كل ضعفان قهرا لغضبنا قناراتي يا الله من كل ضعفان قهرا لغضبنا قناراتي يا الله من كل ضعفان نفسه بشيطان قناراتي يا الله من كل ضعفان نفسه بشيطان قناراتي يا الله من كل الدنيا والآخرة هرس وعينا وظهر بنامنا وظهر ملامتنا ويحكم مخلوق خمدان قناراتي يا الله من كل كورس الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة ظهر رسوعنا وظهر بنامنا وظهر ملامتنا ويحكم مخلوق خمدانا قناراتي يا الله من كل الدنيا والآخرة ظهر رسوعنا وظهر بنامنا وظهر ملامتنا ويحكم مخلوق خمدانا قناراتي يا الله من كل غلبان عجزان هذا بخلان هذا مسكنان هذا مؤمنان هذا صابرين هذا شاكرين هذا ذاكرين ومن قمت تلتاك ذكارك يا الله من كل غربان عجزان هذا بخلان هذا مسكنان هذا مؤمنان هذا صابرين هذا شاكرين هذا ذاكرين ومن تلتاك ذكارك يا الله من كل إيمان متولى محفوظ كي يا الله من كل تمام ممنوعاته هذا نجاته محفوظ كي يا الله من كل قبض خوش عليك يا الله من كل زمكدن خوش عليك يا الله من كل عمل نعمل خوش عليك وخيل أسفارك ومن كل ميزان خوش عليك طلب يكون ذلك يا الله من كل صلاة خوش عليك يا الله من كل حيث كوسان خوش عليك وقدر يدوم معك يا الله من كل ذل العرش خوش عليك وقدر سورك إذا جارك يا الله من كل أبستاته ملاقات تخش عليك يا الله من كل أبستاته ملاقات تخش عليك يا الله من كل أبستاته ملاقات تخش عليك يا الله من كل أخرت تخش عليك يا الله من طول أخرت تخش عليك يا الله من كل علمي برزخ تخش عليك يا الله من كل حشر تخش عليك يا الله من كل قامتها سخط ولد تخش عليك يا الله قامتها سخط ولد ومن كل تخش عليك يا الله قامتها سخط ولد ومن كل تخش عليك يا الله قامتها سخط ولد ومن كل تخش عليك تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله أن كل دعاء قبولك يا الله أن كل دعاء قبولك يا الله أن كل دعاء قبولك اللهم آمين يا رب العالمين بحرمة سيد المرسلين وصلى الله تعالى على خير خلقه ومن عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين
برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم